كانوا واحد جوج شباب من طلاب العلم وغاديين مسافرين عند واحد العالم باش يتلقاو عليه العلم. وصلوا واحد البلاصه، لقاو واحد النهر عامر. هذاك الواد ولا هذاك النهر كيعمر الا كانت شي شتا كثيرة طاحت شي بلاصة ولا شي سيل كيحبس الطريق. لقاو واحد البنت كتبكي تما حدا الواد. واحد منهم غض البصر ديالو زاد، الاخر جا عندها سولها، قال لها: شنو المشكل عندك؟ المهم عندها شي مشكل، المهم انا قالت لي المهم خصني ضروري نقطع الواد باش نمشي عند العائلة ديالي، والواد حابسها ما تقدرش تقطع، واخا الماء قليل ولكن جارف كيطيح. هو حاول يقطعها، المهم في التالي ما لقى ما يدير، هزها. هو كان صحيح، هزها وقطعها الواد وحطها وزاد مشى هو. هذاك الاخر صاحبه مابقاش كيدوي معاه، كيقول هذا كيفاش هز هاد خيتي؟ مشاو ضربوا مسافة شي يومين ديال الطريق، عاد ما صبرش وقال ليه: كيفاش هزيتي هذيك السيده؟ وحرام وكذا، ما خصك دير هادشي وهادشي وكذا. قال لي: انا هزيتها من هاد الضفة ديال هاد النهر، حطيتها في الضفة الاخرى، انت باقي الان هازه في قلبك.